السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم هندرين من قناة هنتر 53. اليوم أقدم لكم توضيح جديد عن كيفية تنزيل اللعبة بأسرع وقت، يعني أسرع تنزيل للعبة. وهي نبدأ الآن. راح تروح على الجهة اليسرى واللي هي تروح على All Setting، طريقة سهلة جدا، وتروح على ال network. راح شو تسوي؟ تطفي الاونلاين، يعني go offline. ثالث وحدة go offline network setting، راح يصير offline. تجي وراها تدخل القرص، دخل القرص. وهذا بسبب شنو؟ انه بسبب اللعبة راح تنزل ويا ال update، ويا ما تنزل اللعبة وال update راح يطول عندك، ولازم عندك انترنت. بس انا حنزل اللعبة واحد والانترنت واحد. هنا حتشوفون ال download حيصير سريع، download حيصير سريع كلش، اسرع مما تشوفون. من تشوفون هنا، اذا تشوفون معدل تنزيل 300 الى 400 ميجا بايت، ويزيد المعدل مال التنزيل شوي شوي دا يزيد. بعد ما شفت الفيديو اتمنى انه استفدتم، ولا تنسون like، share، subscribe ان شاء الله، وتعليق بطريقكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.